السلام عليكم، Azul fellawen، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وان شاء الله تلقاكم la vidéo تاع اليوم كامل بخير. Azul fellawen تاتي حداي، مرحبا يسكن la chaîne ومرحبا سويدي انا دي جديد سويدي لاني يدي تزبرا وندينا عطاكم صحة سيس وني تاليغ سيس وني تافونسيغ سيس ون داغون تتكملا un autre les vidéos. هاد حدايا ساكي كنت تخمم la routine وصباح شو خدمة غير حاجة تاع خفيفة نتوكا خدمة الحصون فيلمي كنت شيطوح شيطوح. ان شاء الله كنت ديال ما يعجبك كنت جميتيد يون ال like يقول commentaire كنت تابونيتين مازالوا تابوني راسك activer la cloche ايوا كنت سيدي تصاوبوا جديد لنا في la chaîne. كما قلت لكم خيتي، اليوم راح تشوفوا معايا روتين خفيف وراح نفيلميكم هكا شوية لقطات، ان شاء الله راح يعجبكم. الى عجبكم خليوا لي j'aime و commentaire ويتابونا اللي مازال ما اشتركش ويضغط على زر الجرس ليصله كل جديد. المهم، الحاجة الاولى اللي داتها هاد الصبحه حبيت ندير كيك بصح ما صورتش، سمحوني برك، ان شاء الله راح نصوره ونديروه في فيديو اخر. ومن بعد شغل كي حوست على المقادير لقيت بلي خاصتني la vanille، ومن بعد رحت باش نشري وتاني راح نجيب معايا الحليب. المهم راح تشوفوا كل شيء في الفيديو. وش خير انا 12 نخلي بوي سالم كوموندير ولا دخل صافي. مسكين بعث يا ويا باين كي هو وكي هو انا ما شايف كيس سمحي وليت باين من بزاف. خويا عيد يعني لا تويا شو هذيك السد يو غني خير. سيدي انت دايما ماما نايدو كي بيفتح. اكيد كنت دنا دقيتي حتى بامي الحقا سخن خمل كيك سوا كيف كذا انت غير يدار تجينا كنت تد نشتوا صافي نتا تنشطح شطح وكن نا كنت دا في ماشي ما تصف خطه. ومن بعد قلي وجا دوا كنا تنفسرها. كما قلت لكم هنايا خياتي كي لحقت للدار درت هذاك الكيك وشربنا الحليب تانيك، ومن بعد درت تانيك الدراوات. قلت لكم بالنسبة للدراوات خياتي، الدراوات surtout تاع الشتا ما تخليناش ما نديرهم كاملين في الماشينه، صافي نديرهم شوية بشوية، زعما زوج خطرات نديرو زوج خطرات ثلاثة، كل خطره كيفاش. L'essentiel ما نغسلوهمش على ضربه على خاطر كيما تعرفوا شغل يزيد الميزان تاعهم، ومن بعد صافي ماشي مليح للماشينه تاعكم. وهنا يا خياتي كي تغسلوا كامل c'est bon، راني طلعت للداله باش ننشرهم هنايا فوق الداله. شوفوا خياتي في هاد الساعة à peu près تكون 10 ولا 10:30 كي تطلعي للداله صافي درتي انجاز كبير. واي واحد السخانه، واه ما تقدرش تنفسي، ما تقدرش تنفسي. وراكم تشوفوا فيا كيفاش نشر فيهم بالزربه برك، même المسكات ما درت لهمش على خاطر شغل كنت مزرب باش نولي للدار. كي نعطي حداي وين يخدمن وانا يجينا نسوي شغل la projet مقرانا لا دار جا يجي كل 10 10:30 ايوا شحال قرب مثلا لا بساون. المهم من بعد كي تولمت وغادا دقي السيقه دوك les sanitaires، ومن بعد غادا دي وكنت كملا كل واحد كملا كنت عند فلاك ني سيقه كما ضفاره لا انت تولمت يدي قوم قالوا ولا fin la vidéo تولمت مش بولت ما اشو ستك ما ضاع الجوي هوك انطناشو كلي في بكري تولمت اشو ستك زعما سيدي واحد ستة قون الله يبارك لنا 5 قورن اتولم à peu près اشو ستاكو كلي ذاكي ثواس تولم تقريسا دوكا كل واني سيقات دو كلي. ومن بعد اشيفونا كي حاشاكم فاغ السير bien وكانت تصفضايس. كما قلت لكم هنايا خياتي بعد ما سيقت les sanitaires راني نكمل في ال couloir هذاك سيقته كامل. وهنايا شديت هذا الشيفون حبيت نغسلو bien باش ننشف به القاعة. كما تشوفوا راني نغسلو ب l'eau javel مع امو هذا ما كان، ونشلو بالماء ومن بعد راح ننشرو باش ينشف شوية وننشف به القاعة. ومن بعد هنايا خياتي كيما تشوفوا راح نكمل كامل هاد الحوش، لازم نسيقو malgré كانت سخانه mais بصح لازم عليا نكملو على خاطر هاد الرغوه تاع امو لازم نحيها، sinon راح تتبقى كامل des taches هنايا في الحوش. صافي لازم عليا نسيقو ونشلو بالماء. ثورا كي انت تحذايري ياكني الا قاسي تسيقمت à chaque fois ما يجي تخدمت، surtout ما يجي زعما ال carrelage، يخدم ال carrelage وبجد ديمت فلاس كي كيس سوبالي هي تسجل شحال يسهلون. صح وانا كنت دينا كي des fois تسويات، والله العظيم ما تسويات des fois شغل ما تسير كن ال carrelage ني ال carrelage نوفلا تسوي غا ولا انت سفلاس ومن إمي وبريجي دادات فلاس خاطر تغيميو كن اللي طش شحال تيشميت. ثورا ما الا زعما كي كي السيمانة نصحي شطوح الصد جاق الشتا mais ما الا كي هنا شوط خمرس كي la faïence يعرف c'est normal دادات فلاس ستزيار شطوح وباليك شطوح بومان شطوح امو ذايا كان ايوا كنا سيكسو كلي طاش يسعى تغمين تالي طاش ديوس. ومن بعد كي تحديات تولي كيما جاوكو فيه افريه كسيقو كلي وبجيجي تسيجا. sinon توضع رغواني شغل وانا ما كفتوني وبومو sinon غادي يقيمو كاين اللي طاش سفلا نسيماني الا نكفرايني فهمتي دايوغ ذايا كيني. إيه كنت تجي شطوح la vidéo بعد غير كنت كيما قلت لكم خياتي راح نخليكم شوية مع الفيديو ومن بعد نولي لكم. إجلس. ايش الصمم منه؟ ايش الصمم؟ إدريس إدريس ماما نو وديك نفس. إدريس ماما نو ايش الصم؟ أتسا شو الساقي سخن؟ راسو. إيه بوا شو تاكلي؟ هذا ولا تولي انتهت تدخل. زوج ديال البطاطا la courgette يطفى النجد. Bien كما قلت لكم هنايا اختي تسعدت قالت لكم باللي في la soupe هذه دارت la courgette وثاني كزوديه والبطاطا داخل الماء حتى طابو طوماطيش وطوماطيش تانيك وطوماطيش بصح نحات لها القشرة تاعها ومن بعد دارتهم في الماء وزادت وكي طابو كامل نحاتها ودارت برك وزادت برك الفرماج هذا ما كان. ومن بعد سكرفشتهم كامل ودركا mixeur même ce mixeur وتقدروا تاني ديروه بال mixeur هذا حقا غاي مشات فاكهة كي فهمتي تحلى ce mixeur ادريس قمم ادريس ماما نو ماما ولكن كي تتقات كي تتقات قجاني ادريس ميمينا ميمي يا عزيزا اتشا ميمي ياك امح امح باي باي اجلس باي باي. والى هنا خياتي لحقنا la fin تاع la vidéo، الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسونيش برك بال like لدعم القناة وتاني commentaire، والى عجبتكم مثل هذه الفيديوهات قولوا لي في les commentaires وقولوا لي واش من روتين راح نديرو في الفيديو الجاي ان شاء الله. اكني دنا حذاي ان متي شو la routine كنتي هنا تتخدم la vidéo قدي تدون عطيني متي شو la routine كنتي تخدم la vidéo قدي تدون. كما قلت لكم خياتي قولوا لي تانيك واش من la recette حبيتو نديرو في الفيديو الجاي ان شاء الله. اما لا راح نخليكم باي باي مع السلامة. هي تحلينا كنتي دارتي مليليت ان شاء الله. باي باي ارتي مليليت.